يابا مساء الخير، اللهم صل على محمد وآل محمد. خلينا نفتح المحمية نشوف شنو شكو ماكو اليوم. شباب هذا التريك مالت المحمية، هذا السبلت بعدين راح ينشال، هذا باب ينسد ولا يطلعون طيور، هذا باب ثاني. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا سرقي ثاني هنا. عمود نسد الباب بعد ما يفتح. يابا هذا الزوج مال كوكتيل. هذا الملكيات هنا فرخات. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا افراخ الحمام الملكي. الكوكتيلات بيضا قبل فترة وبيضات ما شدن كسرته. هذا بيوت الفناجس. طبعا هاي الفنجسة هنا بيضة. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا فراخ الفناجس مفتوحن مفقسات. صلوات على محمد وآل محمد. ما واضحات بالفيديو. هذا الكوكتيل الانجليزي، وهذه نثية الالبينو. هاي الملكية مبيضة هنا، شرقت جواها 3 بيضات. اللهم صل على محمد وآل محمد. 3 شادات. هذين جايبنا العش هنا جديد، خلينا نشوف والله شنو بيضات. لا اللهم صل على محمد وآل محمد. بيضات بيضتين. هنا شكو كل هنا عندنا الملكية، هاي بيضة طارت، بيضة بيضتين شادات. هنا عندنا هذا الفناجس بانيات هنا عش جديد. صلوات على محمد. تون بيضات بيضتين. هنا شنو اكو؟ هم عش جديد. هنا أنا كل شي ماكو. هاي المحمية مالتي، الطول 6 مترات والعرض 2 متر. صلوات على محمد وآل محمد. هذا للفناجيس، عندي أفراخ. هذا المانيا، مانيا حربشي الصدر. انا خراويكم الحمام مالت اخوي. هلا هلا. هذا التور صاير بهن. وين كنتين؟ ما تقولي وين كنتين؟ بيا زبالة كنت تاكله. هذني زوج زواجل اصليات. هذا ابن الهنادي. لا ماكو شي. شباب لا تنسون الاشتراك بالفيديو وتفعيل الجرس، قناة جديدة دعوني.